السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هاد المرة حبيت نجيب لكم كما درت لكم في الفصل الأول. بزاف فاد هاد الفيديو في الفصل الأول، والحمد لله بعتولي كامل الأولياء النتائج تاع ولادهم في اللغة الفرنسية كامل 10 و9 ما شاء الله. فرحوني الحمد لله يا ربي. والآن حبيت نزيد نعاود نساعدهم في هذا الفصل الثاني، وجبت لهم أهم الأسئلة المقترحة. يعني حكمت كامل المواضيع تاع اللغة الفرنسية وشفت الأسئلة كامل تاعهم على واش الدور، وجمعتها كامل ودرتها لكم في هذا الملخص تاع سنة رابعة ابتدائي الفصل الثاني، واللي راهو يدور على الأعياد، يعني عيد الميلاد، عيد الأضحى، عيد الفطر، المولود. هادو هما أهم المواضيع اللي راح يدور عليه الفصل الثاني. وراني حليت لكم طبعا في القناة تلقاو بزاف حلول تاع مواضيع بخصوص هذا الميدان. نبداو على بركة الله. تجميعية لأهم الأسئلة المقترحة والمتكررة ما في كل موضوع راني نلقاها في اللغة الفرنسية رابعة ابتدائي الفصل الثاني. دايما نبداو بالكلمات المفتاحية اللي هي الصح. تسمى قبل ما يبدا سؤال يعطيك كلمة كوش ولا غولاف ولا كومبليت ولا اونتور داكوغ، ولا تقرا غومبلاس. هاد الكلمات هي مفتاحية، هي اللي حتفتح لك الجواب. هاد الكلمات هي حتفتح لك الجواب. يعني كي يقولك غومبلاس معناتها عوض، تم تفهم واش راح دير. كي تفهم كلمة غومبلاس راح تجاوب. فهم السؤال نصف الجواب. عندنا كوش معناها اشطب. كوش استخرج. غلاف دو تكست يعني استخرج من النص. كومبليت اكمل، يعطيك نقاط ويقول لك كومبليت معناتها كمل. اكري معناتها اكتب. utilize معناتها استعمل. choisis اختر. répond اجب. كلاس رتب في جدول. verb كي تقرا كلمة verb معناها فعل. mot معناها كلمة. adjectif معناها صفة. sujet معناها الفاعل. COD complément d'objet direct مفعول به مباشر. entour أحط. souligne سطر. تما دوكا كي يعطيني مثلا سؤال ويقول لك souligne le verbe ولا souligne le sujet، انت ما تروحش تحيط عليه. قال لك souligne معناتها سطر. شفتوها وعلاه من احد الكلمات اللي راح يساعدوكم. encadre هادو بزاف يطيحوا. encadre معناتها ضع في اطار. remplace معناتها عوض. لي اقرا. باراغراف فقره. تكست نص. masculin مذكر. féminin مؤنث. pluriel جمع. recopie معناتها عاود اكتب. trouve اوجد. مي ضع. هاد الكلمات فاش يساعدوا تاني؟ كاين امهات بزاف ما عارفوش كيفاش يحلوا لي سوجي مع ولادهم. داكوغ كي ما عارفوش يحلوا لي سوجي دي فوا سؤال ما يفهموهش ولا الوغ درت لكم هذا حطوه قدامكم قبل ما تحل سوجي وليدك. نبداو نشرحوا بالعقل وحدك راح تفهمي الجواب تاع هذاك السؤال. عندنا الأسئلة المقترحة، لا يمت لكم كامل جمعتهم لكم الأسئلة اللي راهي مقترحة. عندنا recopie la bonne réponse، تسمى أعد كتابة الإجابة الصحيحة. يعطيك إجابات 3 ويقولك عاود كتب لي الإجابة الصحيحة. كي تقرا recopie معناتها عاود كتبها، عاود كتب الإجابة الصحيحة اللي خيرتها راح تكتبها. quel est le titre du texte؟ quel est le titre؟ le titre معناها العنوان. لو تكست معناها النص. عنوان النص. شتوك فهمت زوج كلمات فهمت السؤال. quel est le titre du texte؟ le titre du texte هكا تكتب le titre du texte زوج نقاط وتكتب واسمو. دايما يكون في الاعلى على بالكم لو تيتر العنوان وين يكون دايما. le texte parle de quelle fête؟ le texte النص
parle يتحدث de quelle fête. fête معناها حفلة. تما الفصل الأول سمعنا غير كارتي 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 داكوغ الحي. هاد المرة نسمعو غير فات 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 اللي هي الحفلة. لازم يعرفوا واش معناتها فات معناها الحفلة. لو تكست بارل دو كيل فات. النص يتحدث عن أي حفلة. لو تكست بارل دو سا ديبون. كاين بزاف حفلات سا ديبون النص على واش راهو يتحدث. شوازي معناتها اختر. لا بون ريبونس. ريبونس الجواب. لا بون ريبونس. شوازي لا بون ريبونس. اختر الجواب الصحيح. عندنا مولود. المولد نبوي شريف. عندنا عيد الفطر. عيد الفطر. انيفرسير عيد ميلاد. انديبوندونس عيد الاستقلال. لا فيت دي مير عيد الامهات. فيت دو يناير. يناير شتو كيقولك لو تكست بارل دو كيل فيت. واش من الحفله يتحدث عليها النص. يقدر تكون مولود عيد الفطر لا فيت دي مير فيت يناير لانديبوندونس. تكتب لو تكست بارل دو زعما لا فيت دي مير شتو. entoure la bonne réponse. أحيط الإجابة الصحيحة. تجيك هادي entoure معناها حيعطيك مثلا كيما هادو ويقولك entoure la bonne réponse. عفوا entoure la bonne réponse. تسمى يعطيهم لك هكا ويقولك entoure زعما لا فيت دي مير ندير عليها هكا. كيقولك سولين لا بون ريبونس تما حنسطر عليها. كيقولك اونتور معناها نحيط عليها. كيقولك شوازي ما تجبدها غير هي برك. كوش لا بون ريبونس. دي فوا يعطيك مربع هكا صغير مربعات صغير ويقول كوش صافي اشطب وراهي الاجابه صحيحه ندير عليها في اشطب. دو كيل فيت في اي حفله بارل دو لو تكست واش من الحفله يتحدث عليها النص. سولين لا بون ريبونس. شتو كي تجي هكا سولين معناتها روح سطر. كالي لا دات دو سيت فيت. لا دات. لا دات واش معناتها لا دات معناها تاريخ. تاريخ هاد الحفله مثلا يناير لو 12 جانفيي داكوغ. لانديبوندونس لو 5 جويي. لو 5 جويي 5 جويلية هو عيد الاستقلال. Quelle est la date de cette fête وشنو هو تاريخ هاد الحفلة. Réponds à la question suivante. أجيب على السؤال الآتي. Quel âge a لينا. أنا عطيت لكم مثال برك لينا. كم عمر لينا. هنا نتوقف. شفت في واحد النصوص ما يعطيكش زعما جي زعما جو مابيل لينا جي 8 ans. يا أخي هكا تعلمنا ولا جي 10 ans. بصح كاين في واحد النصوص يقول لك بلي لو بابا achète 10 bougies. 10. لو بابا اشيت 10 بوجي. بوجي معناتها شمعات. كي شرا 10 شمعات معناتها في عمره 10 سنين. شتو ما قالناش بلي 10 سنين في عمره. ما قالش جي 10 ans. بصح قال بلي لو بابا اشيت باسكو فيرب لازم يكون او بريزون. لو بابا اشيت 10 بوجي. 10 شمعات. 10 معناتها في عمره 10 سنين. ولا يقول لك ولا تقولك لينا سوفل لي كات بوجي. تما تما طفات 4 شمعات. 4 شمعات معناتها في عمرها 4 سنين. شتو تما من النص كي تقراو كلمه بوجي شمعه تعرفوا بيبري شحال في عمره. يا اخي هذه ملاحظه فقط. كملوا. Réponds par vrai ou faux. تما نجاوبوا بصحيح أو خطأ. vrai معناها صحيح. faux معناها خطأ. أجب بصحيح أو خطأ. دائما نجد الإجابة في النص. دائما تكون الإجابة في النص. نتبع الجملة كما كتبت. تما ناخذوا هذيك الجملة ونروحوا نتبعوا عليها في النص وراهي كما هي ونبحث عنها في النص. إن وجدت تما إذا كاينة كما هي مكتوبة الفوق معناها vrai. إذا ما كاشها ولا مختلفة شوية معناها فو. يا أخي remplace le nom souligné par un pronom. عوض remplace le nom الاسم المسطر souligné par un pronom. un pronom معناها ضمير. حيعطيك اسم مثلا أنا عطيت لكم هنا مثال. بابا lui achète عفوا. بابا lui achète une tablette. Papa lui achète
une tablette. عوض الاسم المسطر أو دلك هنايا. هذا قال لك عوضوه بضمير. ضمائر هما il elle il avec s elle avec s. هو هي هم هن. هذا بابا. باش نعوضوه شكون هم؟ هم بابا. لا بابا شكون يخي؟ هو بابا il. وعلاش il؟ علاش ماشي elle؟ علاش؟ باسكو بابا مذكر نعوضه ب il لأنه مفرد مذكر. بابا واحد مفرد نقول عليه il ماشي il avec s. بصح نقولوا لي بابا ولا لي زيلاف بزاف نقولوا il avec s باسكو بزاف. داكور مذكر. ونكتب il lui achète une tablette. remplace le sujet ولا يعطيك سؤال بطريقة أخرى يقول لك remplace عوض le sujet الفاعل par le pronom personnel qui convient بضمير شخصي المناسب. maman prépare une tarte. وراه هنا لو سوجي. اول حاجه كيقول لك remplace لو سوجي لازم نجبدو لو سوجي. لو سوجي يجي هنا في الاول. عفوا لو سوجي يجي هنا في الاول لانه راح يمدوا لهم طبعا جمل بسيطه دائما تبدا فاعل فعل مفعول به مباشر توجور هكا باسكو دوكا مازالهم صغار. بون لو سوجي هو شكون؟ مامون شكونها؟ هي صافي. كيفاش نقولوا لها باللغه العربيه؟ مامون elle. نعوضوها ب elle. trouve dans le texte اوجد في النص لو سينونيم. كي نقراو سينونيم معناتها يحوس على المرادف معناها شرح الكلمه. ولا يقولك trouve dans le texte un mot de même sens. un mot كلمه de même نفس sens المعنى. اوجد في النص كلمه بنفس المعنى لي زعما يعطيك هذيك الكلمه. ولا دون لو سينونيم دو مو ولا اعطيني مرادف كلمه ويعطيك الكلمه. عطيت لكم بعض الكلمات اللي بزاف لقيتهم في لي سوجي. عندنا جولي بيل. جولي بو. انتبهوا هنا لا كانت فيمينا خلاص بالاو تكون بيل. بصح كي ما تكونش خلاص بالاو تكون مذكر ماسكولين تولي بو. جولي بيل بالاو. جولي سون او بلا او تولي بو الشرح تاعها. heureux content. heureux content. heureuse طفله. heureuse نقولوا عليها contente. داكوغ. وكيما يعطيها لك في المؤنث تجبدها له في المؤنث، يعطيها لك في المذكر تجبدها له في المذكر من النص. طبعا يا اخي ما تروحش زعما هو اوغو انت تقول كونتونت. اوغو هو فرحان وانت تقول سعيده. لا لازم يكون الشرح كيف تريست حزين. malheureux. bon délicieux لذيذ. bon délicieux. bonne délicieuse. شتو المؤنث؟ bonne délicieuse. superbe magnifique. superbe magnifique ولا merveilleux كيف. les antonymes اللي هما الأضداد. trouve l'antonyme du mot souligné. أوجد ضد الكلمة المسطرة. heureuse يكون عطات لك زعما كلمة مسطرة تحتها ويقولك جبد لي الضد تاعو. heureuse malheureuse ولا triste. content mécontent. triste joyeux. حزين سعيد. gentil لطيف. méchant قبيح. ولا يقولك trouve أوجد l'antonyme du mot en ajoutant. أوجد ضد الكلمة بإضافة. عندنا هذوما فهمتهم لكم تلقاهم في فيديوهات. روحوا لقوائم تشغيل راح تلقاو فيديو تاع شرح هذا الدرس. عندنا شي حروف اللي يسموهم بريفيكس اللي يزيدوهم قبل الكلمه. هاد لي بريفيكس هادوما لو كان نزيدوهم الكلمه راح تعطينا الضد اللي هما مال دي ان. هادوما لو كان نزيدوهم قبل الكلمه راح تعطينا الضد.
طبعا هو اللي راح يعطي لك يقول لك اون اجوتون مال ولا دي ولا اون اجوتون ان ولا ان. داكوغ، هو اللي راح يقول لك واش تزيدي ليه. وهاديه كاين قريت في واحد التعليق قال لك كيفاش يعرفوا وقتاش يحطوا مال وقتاش يحطوا دي. للاسف ما كاش قاعده، شغل هذوما بالاكتساب، شحال من مره يسمعهم، شحال من مره يشوفهم بين عينيه، راح يحفظهم كيفاش راح تكون. تما ما فيهاش قاعده. كيما لعطاولو heureux، لعطاولو heureux يدير malheureux، ما يديرش دي heureux، يدير malheureux. عطاولو propre mal propre، تقريبا نفس الكلمات تتعاود. malheureux mal propre. déplier يعطيك plier معناها نطوي، plier نطوي، déplier معناتها نعاود نفتح الطويه. داكوغ، هذاك هو الضد. déplier ما نقولوش mal plier، نقولو déplier، يشفع عليهم. برونشي كيما كاين برونشيو التليفون شارجر ولا كيما قلت لكم برونشي. كي نحو لا بريز هذيك تاع الخيط تاع شارجر، واش نقولوا له ديبرونشي. تما عاودنا نحينا شارجي، شارجي نشحن، ديشارجي نحي، برونشي نحط في لابريز، ديبرونشي نعاود نحي. داكوغ، وعندنا ان و ان، يا يعطيك مال و دي ولا يعطيك ان و ان. داكوغ، هو يقول لك جبد لي لونتونيم بهاد لي بريفيكس. ان كي يعطي لك كوريكت، هذه سهله، شوفوا سهله تاع ان و ان سهله بزاف. اذا صبت الكلمه بدات بالام ولا البي ولا البي، اذا بدات الكلمه نعاود، اذا بدات الكلمه بام بي بي، اذا بدات بهذا ثلاثه روح ديريكتومون زيد له اي ام من قبل الكلمه. يا اخي شوف بدات بالبي، هاي لك بي بوسيبل، نزيد لها امبوسيبل. اذا بدات بالبي هاي لك امبوفابل. داكوغ، زعما نعطيكم مونجابل باش بديت تسمعوا مونجابل، بديت بالام هاي لك، قبل الام تجي اي ام. هذه فيها قاعده، هذه ما فيهاش قاعده. يعني نروحوا اول حاجه نشوفوا باش تبدا. اذا بدات بالام، الكلمه بدات بالام ولا بالبي ولا بالبي، نروحوا ديريكتومون نزيدوا له اي ام في اول الكلمه. اذا بدات بكامل واش بقاو الحروف اللغه الفرنسيه نديروا اي ان. داكوغ، نسبقوا في هادو ما نفروها، ومن بعد نروحوا واش بقى كامل نزيدوا له اي ان قبل الكلمه. نتمنى يكون واضح الشرح تاعي. غلاف دو تكست، استخرج من النص. عندنا ان ادجيكتيف كاليفيكاتيف اللي هي الصفه يعني هذيك الكلمه. شوفوا كيفاش نديروا، يعطينا هو طبعا جمله، وفي هذيك الجمله شغل تجبد انت الصفه، انت هذيك الجمله سي تشرحها في راسك. داكوغ، صح وليدي؟ انت سي ولا بنتي سي جبدها حطها في راسك، وبدا شغل فهم شويه كلمات، على بالي شويه صعيبه عليك بصح معليش فهم سي، حاول فهم شويه كلمات. وين شفت بليها وصف هذيك الحاجه، زعما هذيك الماكله بنينه بون، هذيك هي الصفه. اذا قال لك ديليسيوز بنينه، معنى هذيك هي الصفه. اذا صبت لون فيغ روج بلو فيولي، اي لون، اذا صبت لون هذيك هي الصفه. اذا صبت heureux، هذاك الانسان راهو heureux معناها سعيد، heureux سعيد ولا heureuse سعيده. content تاني كيف joli شباب، beau belle، gentil grand كبير، petit صغير. هذا هو l'adjectif qualificatif. داكوغ، هذا هو l'adjectif qualificatif. كي تلقى هاد الكلمه عرف بلي هذاك هو l'adjectif. دي فوا يقولوا لك سوليني l'adjectif qualificatif، يعطيك جمله روح ديريكتومون وين كاين ديليسيو بون heureux gentil grand، الالوان هادو هما l'adjectif qualificatif. يا اخي سهله. ولا اون سيزون، يقول لك غلاف دو تكست اون سيزون، ما يجبد لك من النص. اون سيزون هي عندنا ليتي لازم يحفظهم، ايتي هو الصيف، ايفير الشتاء، برينتون ربيع، اوتون خريف. كيما واحد الموضوع حليناه
قال لك يناير يطيح لو 12 جونفي 12 جونفي. قال لك واش من لا سيزون اللي نكونوا فيها؟ كالي لا سيزون؟ وشنو هي لا سيزون؟ لا سيزون معناها الفصل. وشنو هو الفصل اللي يطيح فيه 12 جونفي؟ هو فصل الشتاء، ليفير. داكوغ، سي بور سا مليح يحفظ الفصول. ان adjectif démonstratif يقولك relève du texte un adjectif démonstratif يعني اسم إشارة. عندنا 4 هملك، هذو هما لي زادجيكتيف ديمونستراتيف، يا تجبدلو يا سو يا ست يا ست يا سي. دوكا لو كان يعطيها لك ويقولك écrit par تسمى complète par أكمل ب، يعطيك سو و سات و سات و سي، يعطيلك جمل ويقولك ديري لي سو ولا سات ولا سات ولا سي، وكتاش نحطو سي وكتاش نحطو سو وكتاش نحطو سات. هادو واسمهم ولادي واسمهم لي زادجيكتيف ديمونستراتيف. adjectif démonstratif، adjectif qualificatif، adjectif démonstratif إشارة كما هذا هذه هؤلاء. داكوغ، وكتاش نحطو سو وكتاش نحطو ست وكتاش ست و سي. شوف هاد الزوج ساهلين. هذه ست كي تصيبها في مينا، لا لقيت هذيك الكلمه موراها في مينا عارف بلي تقول ست، زعما لا غوم الميمحه، غوم ميمحه، لا غوم ما نقولوش لو غوم، نقولوا لا غوم. لا غوم قبلها نقولوا ست يا اخي. سي كي نصيبو موراها اس معناتها راهي في الاخر، راهي في البلوريال. سي دائما في الجمع، لا لقيت الاس ولا لقيت الاكس بون ماشي دائما هذه تنفع، باسكو دي فوا واحد الكلمات يخلصوا بالاس وهما ماشي في الجمع. المهم انت نورمالمون وليدي ولا بنتي راكم كبرتوا وراكم تعرفوا واش معناتها الاس، واش معناتها البلوريال واش معناتها سينغولي. بلوريال الجمع، سينغولي المفرد. صافي سات مؤنث في المؤنث، سي في الجمع. دوكا نروحوا لهذه سو و سات، بقانا المذكر. المذكر واش نديرو؟ اذا عرفنا خلاص، انا عرفنا درنا سات ودرنا سي، خلاص تهنينا منهم، بقات لنا هذه. واش نديرو؟ نروحوا نشوفوا الكلمه اللي موراها. داكوغ، الكلمه اللي موراها واش نديروا لها؟ نشوفوا اذا هذيك الكلمه بدات بفوايال ا او اي او يو ايغريك اللي تعلمناهم في السنه الثالثه وراكم حافظينهم، ولا يبدا باش. يا اخي اذا ضمناها بلي هذا مذكر، نروحوا نشوفوا الكلمه هذيك باش بدات. اذا بدات بفوايل ولا باش نكتبوا سات في المذكر. يا اخي اذا ما بداتش بفوايل وما بداتش بالاش نكتبوا شكون؟ نكتبوا سو. داكوغ، فهمنا لي زادجيكتيف ديمونستراتيف. دوكا نروحوا ان كومبليمون دو ليو، ظرف مكان. عندنا اكوتي دو كومبليمون دو ليو، كيقولك غوليف دو تكست، ما استخرج من النص ان كومبليمون دو ليو يعني ظرف مكان. عندنا اكوتي دو، devant، sur، derrière، en face، entre. وكل ما يتعلق بالمكان، بلد او موقع، يعني يعطيك بلاصه ولا يقول لك بلد، هذاك لاجيري، لا تونيزي، هادوما كامل معناها ان كومبليمون دو ليو. ولا يقول لك ان كومبليمون دو طون يعني ظرف الزمان، هذا العكس تما الوقت. عندنا ان جور، depuis، un matin، aujourd'hui، demain، maintenant و hier. ولا كل ما يتعلق بالزمن، تاريخ او توقيت، هذا سي ان كومبليمون دو طون. زعما يقول لك لو 5 جويي تما هو عيد الاستقلال، معناها هذا تاريخ، سي ان كومبليمون دو طون. ولا يقول لك relève du texte un élément de la chronologie، un élément de la chronologie معناتها عنصر من الجدول الزمني. وشنو هما لي زيليمون دو لا كرونولوجي؟ عندنا d'abord في البداية، ensuite بعدها، puis ثم، enfin في النهاية. في البداية، ensuite puis enfin، هذو هما les éléments de la chronologie. تسمى الترتيب الزمني، ترتيب زمني في البداية، بعدها، ثم في النهاية. هذو هما les éléments de la chronologie.
ولا اون فراز. ويقول لك وشنو هو، يقول لك يا اون فراز ديكلاراتيف ولا اون فراز انتيروغاتيف ولا اون فراز اكسكلاماتيف ولا اون فراز امبيراتيف. relève du texte، استخرج من النص une phrase déclarative. وش معناها؟ معناها جملة إخبارية تبدأ بماجيسكول وتنتهي بنقطة. تما كل جملة تبدأ بماجيسكول وتخلص بنقطة وتبدأ بيان سور لو سوجي في الأول، هادي سي une phrase déclarative. يقول لك تاني relève du texte une phrase interrogative، تبدأ بماجيسكول وتنتهي بعلامة استفهام. انتيروغاتيف معناتها جملة استفهامية. relève du texte une phrase exclamative، معناها جملة تعجبية تبدأ بماجيسكول وتخلص بعلامة تعجب. phrase impérative، impérative معناها جملة أمرية وتبدأ دائما بأمر، دائما تعطيك sortez dormez، بزاف كلمة أفعال تبدأ توجور بفعل، دايما بفعل. كي تبدا بفعل معناها راهي جمله امريه، يعني اون فراز امبيراتيف. نكملوا هذه. يقول لك souligne le sujet et entoure le verbe et encadre le COD. souligne le sujet، سطر على الفاعل، et entoure le verbe، أحط على الفعل، et encadre le COD، أطر المفعول به مباشرة. أنا درت لكم مثال، أمين mange une pomme. شكون اللي راهو ياكل؟ أمين. أمين إذا هو الفاعل، نحطو سطر. قالك souligne معناتها نديرو اس sujet، entoure معناها أحط، هايليك أحط على الفعل هايليك، encadre le COD une pomme. هنا ملاحظة، لو كان ما يفهمش واش معناتها سولين واش معناتها اونتور واش معناتها اونكادر ما يقدرش يجاوب على على هذه. لازم دي فوا يعطيك غير لو سوجي، دي فوا يعطيك غير اونتور لو فيرب. كي يعطيك اونتور لو فيرب ليه تقولوا هاوليك سوجي هاوليك سيودي؟ لا قالك اونتور لو فيرب، اونتور لو فيرب وبس، وتكتب تحته في معناتها هذا هو الفيرب. اذا قالك سولين لو سوجي دير سطر تحت سوجي ودير اس وبس، ما تزيدش توري له لو فيرب ولا سيودي. داكوغ، لازم تتقيد بالسؤال. souligne le sujet en vert، souligne le sujet en vert، سطر على الفاعل بالفيرب بالأخضر. entoure le verbe en rouge، entoure le verbe en rouge، ها هنا درنا أحطنا عليه بالأحمر. ما قالك سيودي ما ديرش سيودي. ولا يعطيلك sépare l'élément اس في COD. اس معناها سوجي، في معناها فيرب، COD معناتها مفعول به مباشر، كومبليمون دوبجي ديريكت دون لا فراز سويفونت. يعني سيبار معناها شغل قسمو، هذا سوجي هذا فيرب وهذا COD، هكا تقسم. سيبار معناتها قسمو، داكوغ. سيبار معناها فرق بيناتهم، بلي هذا هاوليك سوجي هذا لو فيرب وهذا لو COD. encadre كيما الكادر معناها اطار، encadre لو COD. اعطيني غير لو COD، ما قالك ني لو سوجي ني لو فيرب. نروحو لو COD نديرو عليه اطار ونحطو COD. على بالي طولت عليكم بزاف، اسمحوا لي، جاني فيديو بزاف طويل بصح تعرفوني بزاف نحب نشرح ونعاود باش توصلكم الافكار. 12 trouve les noms des verbes suivants avec le suffixe age. يقول لك أوجد أسماء الأفعال التالية باللاحق age. قلنا بريفيكس اللي يجي قبل الكلمة والسوفيكس يجي بعد الكلمة. هاوليك age، هذا الآج هذا وكاين مون، كاين زوج، كاين age وكاين مون. هادوما لو كان نزيدوهم لكاش فعل، هذاك الفعل راح يولينا اسم، داكوغ، راح يولي اسم الفاعل، عفوا اسم الفعل، هذا يولي اسم الفعل. لافي يغسل فعل هذا، باش نزيدولو كيقول لك لو نون افيك لو سوفيكس اج. كي نصيبو سوفيكس اج ولا سوفيكس مون، اول حاجه لازم نديرو لو، يا اخي ما تنساوش لو. كي شغل دوك نقول لكم كيفاش. كي شغل انا نقول لك ذهب، يا اخي نقول لك اعطيني اسم الفعل تاعو هو الذهاب.
شتو كيفاش زبدنا الف ولام. الف ولام في اللغه الفرنسيه هي لو ولا لا ولا ال ابوستروف، سا ديبون واش يكون هنا لا مذكر ولا مؤنث. داكوغ. وكتاش نستعملوا ال ابوستروف؟ كي تبدا الكلمه بالفويال ا ولا او ولا او ولا يو ولا اي ولا ايغريك ولا اش. داكوغ. لا بدات بهادوما هذه ماشي فويال بصح حرف صامت. اذا بدات بهادوما الكلمه نديرو ال ابوستروف ونكتبوا الكلمه ونزيدوا اج في الاخر ولا نزيدوا ما في الاخر، هكا باش تولي لنا اسم الفعل. نتمنى يكون واضح. لافي لو ما تنساوش كيما قلت لكم ال لو لا نحو الاو ار ونديرو اج لو لافاج. كولوريي تلوين لو ما تنساوش كل من يعطيك سوفيكس اج ولا قالك لو نو معناها لازم دير لو ما تنساهاش. لو كولورياج نحو الاو ار ونزيدو اج. نيتوايي نحو الاو ار لو نيتواياج. راماسي نحو الاو ار لو راماساج. كي يقولك trouve les noms des verbes suivants avec le suffixe mon تما تزيد مون ماشي تزيد اج. قالك مون تكتب الفعل كيما راهو. واش نديرو؟ نحو الاغ برك ما نحوش الاو ار كي يعطينا المون. نحو الاغ ونديرو لو طبعا رونجمون نزيدو المون. هنا باش بدات هاي ليك فويال ايشوفي او شتو كي بدات ب او نديرو ال ابوستروف ما نديروش لو ولا لا نديرو ال ابوستروف ايشوفمون. كلاسي كلاسمون شتو هنا نحو غير في الاغ في الام بصح في الاج نحو الاو ار كومبلي ونديرو اج. نتمنى يكون واضح. ترانسفورم لي زادجيكتيف سولينيي او فيمينا حول الصفه المسطره الى المؤنث. راح يعطيك صفه ويقول لك حوليها للمؤنث. اذا عطاها لي صفه هكا غران بوتي كونتون هادوما نزيدو لهم الاو نورمال بوتيت غراند. واذا شفنا الصفه خلاصت ب او اكس كيما heureux malheureux joyeux هادو كامل في الفيمينا يولو نزيدو لهم اوز تولي heureux heureuse joyeux joyeuse. شتو هذا لي زادجيكتيف هذوما لي زادجيكتيف الصفات. المهم تعلمنا لا صبنا خلاصت بالاو اكس تولي او اس او يا اخي. واذا خلصت بالاف تولي في او. سبورتيف سبورتيف اكتيف اكتيف. الاف تولي في او والباقي نزيدو لهم او في الاخير. وبقات لنا غير لي كولور ومن بعد ندير لكم فيديو اخر على كونجيغيزون سينو يجيني بزاف طويل. هذا الفيديو ديجا راهو طويل بزاف. عندنا ماسكولين قلنا بلي لي كولور تاني سي دي زادجيكتيف. عندنا في الماسكولين نوار غري فير بلو روج بلان فيولي اكسيتيرا. جبت لكم شويه منهم. لو فيمينان تاع نوار نزيدو لها او. فيمينان تاع غري تولي غريز. فير فيرت. بلو بلو نزيدو الاو. روج خلاص بالاو تبقى بالاو. هنا بلون تتبدل بلون نزيدو اش او تولي بلانش. بلون بلانش. فيولي فيوليت نزيدو تي والاو فيولي ولي فيوليت. هكا نكون كملت الجزء الاول تاع هذا التجميعيه. نتمنى يكون واضح. وعلى بالي سمحوا لي بزاف طولت في الفيديو بصح تعرفوني نحب بزاف نشرح ولادي وبناتي وان شاء الله انتظروني نعطيكم الجزء الثاني تاع هذا المراجعه. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.